صح. والطريق مفتوحة، والله يعطيهم ألف عافية لشرطة الطرق العامة، عم تزبط السير وذهاب وإيابهم تمام. إن شاء الله يكون هيك هالثلج يكون أبيض وتصفى كل قلوب الناس، وإن شاء الله هيك نصر قريب. تمام، اليوم شغل معنا منيح كثير منيح، الله يجزاهم الخير. وهيك يعني خدمة ما راح يلاقي، والله يديم الدولة علينا والأمن والأمان. جايين من حما والأمور الحمد لله على الطريق كويسة، انقطعنا شوي بس الحمد لله الطريق ماشي والحمد لله مشي الحال.